هي تاني مرة بزورك بالفيلا. بتمنى المرة الجاية إني زورك بالمكتب وشوفك أبو أسعد يلي بعرفه. يعني أسعد الله يرحمه، بعرف شغلة مو سهلة عليك، بس شو بدنا نساوي؟ هي الدنيا بدها تمشي، إن زعلنا وإن فرحنا. إن شاء الله إن شاء الله. بالنسبة لشغلك معي التبريد ماشي، لا تقلقي ولا تاكلي هم، شغلك ماشي وكأني موجود. الله يسامحك، أنا ما عم بحكي مشان الشغل أبداً، أنا عم بحكي مشانك. يعني مو هاين علي تحبس حالك هيك بالفيلا، بدي إياك تطلع تغير جو، ما بيجوز هيك. تسلم يا ليليان، فيك الخير. أنا ماني حابس حالي، فيني أطلع بأي وقت، بس أنا سلمت بقضاء الله وقدره، بس حابب أطلع من هون بعد ما حقق هدفي. أي هدف؟ بعد ما مات أسعد صفي عندي هدف واحد بالحياة. شو هو؟ إني جيب اللي قتلوه لهون، وجيب كل مين له علاقة بتجارة المخدرات لهون لعندي، أنا حاسبه. معك حق. ماشي، إن شاء الله خير، إن شاء الله خير. أهلين يا سومر. لساتك عم تعرف تدير بالك على حالك منيح. إذا ما كنت هيك ما بكون رماح. عنا شغل كتير، بدي اياك تفتح عينيك معي منيح. انت ما اجيتني غير لأن الموضوع كتير كبير، أكبر مما بتتصور. شو المطلوب؟ سومر؟ زماننا غلطنا ووسخنا كتير، هلا صار لازم ننظف وسخنا. مننظف، منرد الدين. الدين عند ابن الأصل ماله دين. شوفك رداد. لساتك مثل ما بعرفك. وانت ما بطلت عادة مراقبة الناس؟ عادي قديمة وما بطلتها. شو اللي جد؟ بدي اياكي تجي على هذا العنوان. وليش متأكد اني رح اجي؟ رح تجي. لا يا ابن الأصول، ليش هيك؟ بدي اياكم صحصح. لا تخاف، نظيفة. بطلتها؟ ايه، ما بدك تحكي؟ انت بتعرفني، انا اسمي اسماعيل الاخرس. اخرس يعني ما فيني احكي. اسماعيل بدك تحكي؟ سومر، أنا ما عاد إلي باللون، كبرت. أنا أخرس ومحافظ على لساني بمحله، ما بدي أخسره. هالمرة أنت بحمايتنا. هذا العنوان، لا تتأخر. هاي. ريهام. تشرفنا. رماح. أنا رداد. ما كنت متأكد إنك رح تجي. أنت بتعرف كتير منيح إني ما فيني ما أجي. صرنا مضطرين نفوت بمعركة مع التجار. في مصاري، واللي بده يرد الجميل هلأ بيحسن يرده. واللي بده ينتقم هلأ اجى وقت الانتقام. واللي حاسس حاله ما له قد الحمل بيحسن يحمل حاله ويمشي، والكل مسامح. بدي اياك تسمعني منيح وتفتح اذانيك لكل كلمة بدي احكيها. عم اسمعك. بدي اعرف كل شيء اليوم بالسوق، اللي عم يتاجر واللي عم يوزع واللي عم يتعاطى. كل هدول؟ أنا كنت أشرب سيجارة حشيش وبطلتها، منين بدي أعرف كل هالمعلومات؟ لك اسماعيل، أنا ما قلت لك المرة الماضية احكي أنت بحمايتي؟ اسمه رامي. ايه اسماعيل، في شي من الحبوب اللي عم ياخدوها عم تتصنع هون بغرف صغيرة ومخفية. هذا كل اللي بعرفه. عم تتصنع هون؟